السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. الوصفه ديال اليوم هي طارت كلاصي او اونترومي بنكهه الشوكولا والكراميل. كتجي اكثر من رائعه. كنتمنى باش تعجبكم الوصفه وتجربوها. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. في المرحله الاولى غادي نحتاجو 285 غرام زائد 60 غرام من الكريمه السائله، 25 غرام من الجلوكوز، 180 غرام سكر سنيده، 60 غرام من الماء، 4 غرام من الجيلاتين، وغنحتاجو الفانيليا السائله و5 ديال اصفر البيض. دابا غادي نوجدو لو كريم كراميل، ديك الطبقه اللي غادي تجي الوسط من لا طارت. غادي نديرو سكر سنيده مع الماء مع الجلوكوز، غنخلطوهم ومن بعد غنديروهم فوق نار هادئه. غادي نخليو السكر والماء حتى يذوب لينا وياخد اللون الذهبي. في هذا الاثناء غادي ناخدو اصفر البيض وغادي نزيدو عليه شويه من الفانيليا السائله او الفانيليا حبيبات اللي بغيتو. غنخلطوهم واحد شويه ومن بعد غنزيد عليهم 285 غرام من الكريمه السائله. غادي نخلطوا هاد المكونات وغنخليوها على جنب. من بعد غادي ناخدو واحد الاناء فيه الماء بارد وغادي نديرو فيه الجيلاتين. من بعد ما خدا لينا اللون الذهبي غادي نزيدو 60 غرام من الكريمه السائله. في هذه المرحله انتبهوا هكا باش ما تحاولوا ان ما يطرش عليكم الخليط. من بعد غادي نزيد داك الخليط ديال البيض والكريمه بشويه بشويه وغادي نبدا نخلط. هنا على نار هادئه غادي نخلطو غير شويه فقط باش ما يطيبش لينا داك البيض اصفر البيض. يعني نحاولوا غير نخلطوا مزيان المكونات ونهزوه من فوق النار. هنا غادي ناخد داك الجيلاتين وغادي نزيدها على الخليط ومن بعد غادي ناخد واحد الميكسور يدوي وغنميكسيو مزيان. غناخد واحد المصفات وغادي نصفيو داك لو كريمو. هنا خديت واحد لومول القطر ديالو 20 سنتيمتر، درت ليه من التحت بابي سولفيريزي مزيان من التحت هكا باش ما يدوش لينا منه داك لو كريمو اللي غادي نديروه فيه. كيف ما كتشوفوا غادي نوضعوا الخليط في لو مول وغادي ندخلوه المجمد. بالنسبه لي انا درته حيت ما كانش عندي الوقت ودرت الحلوه في النهار ديالها فدخلته المجمد لمده 6 ساعات، ولا قدرتوا ديروها ليله كامله يكون احسن. غادي نغطيوه مزيان باش ما ياخذش لينا رائحه المجمد وغادي ندوزو باش نوجدوا الكيك اللي كتكون في القاعده. هاد لو بسكوي اللي كيتسمى لو بسكوي ساشي غادي نحتاجو ليه 5 البيضات، 120 غرام من عجينه اللوز، 40 غرام من السكر كلاصي، 35 غرام من الكاكاو المر، 35 غرام من الدقيق الابيض، و40 غرام من الزبده. في واحد الاناء غادي نديرو عجينه اللوز، غادي نقطعوها لقطع صغيره. من بعد غنزيدو عليها بيضه واحده وغادي نخفقو مزيان بالضرب الكهربائي ولا الا عندكم شي عجانه. ومن بعد غادي نزيدو عليهم داك 4 بيضات. غناخدو غير الاصفر فقط. اذا هنا درنا بيضه واحده كامله في الاول ومن بعد زدنا عليهم 4 ديال اصفر البيض. غنخفقو مزيان حتى يذوب لينا عجينه اللوز مع البيض وغادي نزيدو الزبده. من بعد غادي نزيدو النواشف، غادي نزيدو الكاكاو المر والدقيق الابيض. في واحد الاناء غادي ناخدو 4 ديال ابيض ديال البيض اللي كنا خليناهم من قبل. غادي نطلعوهم بواسطه الضرب الكهربائي. من بعد غنبداو نزيدو عليه السكر كلاصي بشويه بشويه حتى كيطلع لينا مزيان. في هذه المرحله غادي ناخذ الخليط اللي وجدنا، غنزيدو عليه شويه من ابيض البيض، غنخلطو مزيان في الاول. من بعد غنبداو نزيدو بشويه بشويه وغادي نخلطو من الفوق لتحت باش هكا ما كيتهرش لينا داك ابيض البيض حتى كينسجم لينا الخليط على هذا الشكل.
هنا خديت واحد لو مول اللي القطر ديالو 26 سنتيمتر، دهنته بشويه ديال الزيت ورشيت عليه شويه ديال الدقيق الابيض، وغادي نكب فيه الخليط وغندخلها للفرن لمده 15 حتى ل 20 دقيقه على درجه حراره 180 درجه. دابا غادي نوجدوا الطبقه المقرمشه اللي غادي نحتاجو فيها 55 غرام من شوكولاته بالحليب، 60 غرام من البراليني و25 غرام من الفويتين. ندوبوا الشوكولاته بالحليب، غادي نزيدوا عليها البراليني وغادي نزيدوا عليها الفويتين، غادي نخلطوا العناصر مزيان حتى كيتلبس لينا داك الفويتين بالبراليني والشوكولا. وهذه هي الطبقه المقرمشه اللي غنحتاجو باش ندهنو من فوق الكيك. من بعد ما طاب لو بسكوي كيجي على هذا الشكل، كيجي خفيف، كنديروا من فوق منه الطبقه المقرمشه، ومن بعد غنديروها في المجمد لمده نصف ساعه حتى كيتماسك لينا مزيان. هنا غادي نوزع داك لو كروستيون على لو بسكوي كامل من الجوانب، ونحاول انني تكون طبقه رقيقه. في هذه المرحله غادي نوجدوا لا موس شوكولا. غادي نحتاجو 225 غرام من الحليب كامل الدسم، 45 غرام من سكر سنيده، 75 غرام من اصفر البيض، 330 غرام من الكريمه السائله، 240 غرام من الشوكولاته الاسود من نوعيه جيده. في واحد الاناء غادي ناخذ اصفر البيض، هنا خدا ليا 75 غرام، يعني ما يعادل 4 بيضات متوسطين في الحجم. من بعد غادي نزيد عليهم سكر سنيده، غادي نخفقو مزيان بواسطه الطراب الكهربائي حتى كيطلع لينا داك البيض كيولي على هذا الشكل. من بعد غادي نسخنوا الحليب مزيان، غادي نغليوه وغادي نبداو نزيدوه على الخليط بشويه بشويه. غادي نخلطو مزيان، من بعد غادي نرجعوها للكاسرول وغادي نديروها من فوق النار، ونحاولوا ما نخليوهاش من فوق النار بزاف باش هكا ما كيطيبش لينا داك البيض. وباش كتعرفوها واجده، ملي كتكون فوق النار كناخذ داك السباتول وكندوز صبعي، الخط كيبقى واضح. صافي هنا فين كتكون واجده وكنحيدوها من فوق النار. هنا في واحد الاناء غادي ناخذ الكريمه السائله وغادي نطلعها بواسطه الطراب الكهربائي، ونحاول انني ما نخفقهاش مزيان، يعني تكون كريم ميمونتي، يعني ما تكونش عاقده بزاف وما تكونش عاوتاني مرخوفه بزاف. هنا دوبت الشوكولا وغادي نبدا نزيد عليها ديك لا كريم انغليز غير بشويه بالتدريج حتى كيتجانس لينا مزيان. في الاول كيبان لكم ان الشوكولا بدا كيعقد، ولكن ما تخافوش، ما حدنا كنزيدوا لا كريم انغليز وما حدها كتخفف. وحاولوا ديروها في شي اناء اللي يكون كبير شويه هكا باش تكونوا كتحكموا فيها. انا هنايا رجعتها للكاسرول حيت داك الزلافه كانت صغيره بزاف. صافي كنبقاو نخلطوا بحال هكا حتى كيولي لينا لا كريم واجده. هنا من بعد ما طلعنا لا كريم كيكون هذا هو القوام ديالها. كنبداو نزيدوا عليها خليط الشوكولا حتى كيتجانسوا لنا المكونات. كتكون هذه هي لا موس شوكولا. كنديرها في واحد لابوش وكنجيب لو مول باش غادي نمونطي لا طاغ ديالي. كندير اولا كطبقه اولى لا موس شوكولا من الجناب ومن كلشي، كنقادها بواحد لا سباتول. من بعد كنجيب لو كريم كراميل اللي غيكون تماسك معنا كيكون جمد، كنديرها من الفوق في الوسط. من بعد كنزيد واحد طبقه اخرى من لا موس شوكولا، واخيرا كنزيد داك لو بسكوي ساشير اللي فيه الطبقه المقرمشه كنديرو من الفوق. كنضغط واحد شويه من الفوق بالاصبع ديالي باش كتشد بلاصتها. صافي كنغطيها بابي سولفيريزي وكندخلها المجمد على الاقل واحد 8 ديال السوايع باش هكا كتجمد معنا ولا ليله كامله. من بعد غنمشيو باش نوجدوا لو كلاصاج شوكولا. غادي نحتاجوا ليه 90 غرام من الكريمه السائله، 170 غرام سكر سنيده، 100 غرام من الماء، 75 غرام من الكاكاو، و10 غرام من الجيلاتين. كنديروا في واحد الكاسرول سكر سنيده مع الماء مع الكاكاو المر، كنخلطوهم مزيان حتى كيتجانسوا لينا المكونات، ومن بعد كنوضعوهم من فوق النار. كناخذ واحد الاناء فيه الماء بارد وكنوضعوا فيه الجيلاتين وكنخليوها على جنب. من بعد ما حيدناها من فوق النار كنزيدوا الكريمه السائله، كنخلطوا مزيان وكنزيدوا الجيلاتين.
كناخذ واحد الميكسور يدوي وكنميكسيو الكلاصاج، ومن بعد كنصفيوه بواسطه مصفاة باش هكا الا كان عندنا شي حبيبات ديال الكاكاو كيتحيدوا. هنا من بعد ما خرجت الحلوى من المجمد وهي جامده كندير فوق منها داك الكلاصاج، كنحاول انني نوزع في كاع الجوانب وكنخليها حتى كتقطر مزيان وكيجمد على داك الكلاصاج. كيف ما كتشوفوا في الصوره كتجي بحال شي مرآة، يعني كتبان لكم كيف ما كتشوفوا اليد ديالي في الحلوى. وبالنسبه للتزيين فكيبقى اختياري، يمكن لكم تزينوا باي حاجه بغيتو. كنتمنى باش تعجبكم الوصفه وتجربوها، كتجي حلوه اكثر من رائعه. تقدروا تديروها في المناسبات ديالكم. شكرا على المشاهده ديالكم والى وصفه قادمه ان شاء الله.